بعد ما عرفنا الماتيريال وعرفنا الابلكيشن المختلفة اللي عندنا، هنبدأ النهاردة نستورد ال DXF عشان نعمل الموديل بتاعنا. طيب، أول حاجة هنعمل إيه؟ إحنا أول حاجة هنستورد ال DXF بتاع البيزمنت. فبالتالي أول حاجة هنختار من هنا بلان، نختار البيزمنت بتاعنا. كده معناه ايه؟ معناه ان احنا واقفين في الدور بتاع البيزمنت. كده احنا مختارين الدور عشان لو في اي حاجة عملنا لها امبورت من الاوتوكاد للايتابس نقدر ان احنا نشوفها. فبالتالي دي اول خطوة. تاني خطوة بدوس على قائمة فايل. انا دلوقتي عايز اعمل امبورت لحاجة، فبالتالي اختار قائمة فايل. هلاقي عندي هنا امبورت. انا عايز استورد حاجة من الاوتوكاد او من اي برنامج ادخلها جوه الايتابس. قلنا اكسبورت هي اللي عكسها، استورد حاجة من الايتابس او اديها لاي حاجة لاي برنامج تاني. فبالتالي هختار قائمة import واختار من هنا architecture plans file بصيغة ال DXF او ال DWG. هو ده اللي احنا كنا بنرسم بيه في الاوتوكاد. فبالتالي هدوس عليها، هيبتدي ان هو يوجهني لفايلات. طيب، ايه الفايل اللي انا عايز استورده؟ هو البيزمنت. معنى كده ان انا هنا عامل 3 فايلات زي ما احنا كنا عاملين، DXF للبيزمنت وللجراوند وللتيبيكال. انا اختار بتاع البيزمنت وادوس اوكي. هيفتح لي الشاشه ديت. الشاشه دي عباره عن ايه؟ هنا كل دوت ليه علاقه بالجريدات، ان هو يرسم لي الحاجه بسرعه. كل ده احنا ملناش دعوه بيه. انا يهمني هنا الحته ديت. دلوقتي هو بيقول لي انت عايز تستورد الكاد دوت او الدي اكس اف دوت لانهي يونت. لو تفتكروا في الحلقه اللي انا بدات فيها اشرح البرنامج بتاع الايتابس، قلت اول خطوه مهمه هي اليونت. اليونت في اي خطوه هيبتدي ان هو يسالني عليها علشان يعرف يعمل لينك ما بين الامبورت فايل والبرنامج اللي انت شغال عليه. اهم خطوة هي اليونت. فبالتالي اول حاجة اليونت هي الملي. اقدر ان انا استورد بالانش، فيت، ملي، سنتي، متر. احنا راسمين الدي اكس اف بتاعنا بالملي. طيب بيقول لي انت عايز تودي الفايل دوت فين؟ يعني ايه عايز توديه فين؟ يعني احنا دلوقتي عندنا احنا عاملين ستوري جريد، عاملين معرفين ادوار على حسب الدي اكس اف اللي احنا عاملينه او على حسب الموديل اللي احنا عايزين نعمله. فدلوقتي انت الفايل دوت عايز تحطه في انهي دور. فدلوقتي لو جينا فتحنا القائمه ديت هنلاقي كل الادوار اللي احنا معرفينها في الستوري، هي دي الستوريز بتاعتنا. فبالتالي عايز تحطه في البيزمنت ولا في البيز ولا في الجراوند ولا في الفيرست فلور ولا في الروف. انت عايز تحط الدي اكس اف دوت في انهي دور؟ انا عايز احطه في البيزمنت. اقوم دايس ايه؟ دايس اوكي. عملهولي على طول امبورت. فبالتالي دي اول خطوه. دلوقتي انا كده دخلت الدي اكس اف بتاعي. طيب، ايه الدي اكس اف دوت عباره عن ايه؟ عباره عن مجموعه خطوط زي ما انا راسمها بالظبط في الاوتوكاد. طيب، انا عايز اخفي اللايرز ديت. فبدوس على قائمه اوبشن، ادوس هنا على architecture plan option، ما انا مستوردها لو انتوا فاكرين. بدوس على قائمه فايل import، انا مستوردها ان هي نوعها ايه؟ فايل architecture plan. فبالتالي لو انا دخلت هنا في اوبشن هلاقي هنا برضو architecture plan option. فهلاقي هنا كل الليارات اللي انا كنت راسم بيها. طيب انا دلوقتي لو عملت سيلكت اول خفتهم كلهم وادوس اوكي، لا ده اختفى. طيب اوبشن architecture plan سيلكت اول، انا بس عايز اسيلكت اول حاجه مثلا الكولوم. لا دي العمدان كلها اهي
مرسومة عندي. طيب عايز اسلكت بس الكاميرات، خلاص اشيل من هنا وادوس اوكي. دي مجموعة الكاميرات بتاعتي. فبالتالي هنا انا هقدر ارسم element بمنتهى السهولة. طيب احنا بنرسم ايه الاليمنتس اللي احنا بنرسمها الاول؟ اول حاجة بنرسم الاعمدة، فهختار من هنا architecture plan دي select all، واختار بس ان هو يظهر لي الاعمدة. طيب انا دلوقتي عندي مجموعة اعمدة عايز ارسمها بضغطة زرار واحد. لو انتوا فاكرين احنا قلنا هنعرف عمود واحد تيبيكال هنرسم بيه الاعمدة دي كلها بضغطة زرار. طيب هعمل الكلام ده ازاي؟ هروح من هنا عند الكويك، الامر اللي هو التاني دوت كويك دروب بيمز او كولوم، واضغط عليه ضغطه. بيفتح لي من هنا بيقول لي انت اللاين اللي انت عايز ترسمه ده هو عبارة عن فريم. تمام، بس البروبرتي بقى بتاعته ايه؟ احنا هنا كنا معرفين قطاع اسمه كل، لو فاكرين كان اسمه كل. فبالتالي هو ده الكولوم اللي انا هرسم بيه. طيب بعد كده هعمل ايه؟ لو هنا شايفين في موديل ويندوز، اضغط عليها افتح الزائد دي، في هنا حاجه اسمها architecture layer، هفتحها هلاقي كلها ديزاكتيفيتد لان انا اوريدي قافلها من الاوبشنز. هقف عليها وهضغط عليها كليك يمين، بيقول لي انت عايز تحط البروبرتي بتاعت الفريم اللي انت مختاره ده اللي نوعه كل، عايز تحطه في ايه؟ انا عايز اعمل له اد في الكولوم اوبجكت. هضغط ضغطه كده، بصوا اللي هيحصل، رسم لي جميع الاعمده بضغطه زرار واحده بس. فبالتالي كل الاعمده ديت كلها اترسمت. انا شايف هنا في عمود ما اترسمش. طيب عايز ارسمه مانوال، وارد يكون في مشكله في الدي اكس، فبالتالي هرسمه دلوقتي مانوال. طيب ارسمه ازاي؟ هروح هنا على الاختيار الثالث اللي هو كويك درو كولوم. يبقى احنا رسمنا اول حاجه الاعمده دي كلها باللاير عن طريق تاني اختيار اللي هو كويك درو، سواء كان بيم او كولومز. انما هنا هرسم العمود ده بس لوحده من الاختيار الثالث اللي هو كويك درو كولومز. هدوس عليها هيفتح لي هنا السكيشن بتاعت الاعمده كلها من اف سكشن واحد، سواء هو معرف القطاعات دي كلها اللي عندي في المكان دوت. طيب العمود بتاعي دوت هو الى حد ما هو عمود مربع، فبالتالي هو ده اف سكشن 5. فبالتالي لو انا رحت دلوقتي هلاقيه هو ماسكولي اهو، بس منين؟ من السنتر. فبالتالي هقف هنا في السنتر وارسمه. فبالتالي كده انا رسمت العمدان بتاعتي كاملة. لو طلعت في 3 دي اهي كل العمدان بتاعتي مرسومة. طيب تاني خطوة انا دلوقتي الاعمدة بتاعتي ديت عبارة عن ايه؟ احنا هنرسمها في الاول هي عبارة عن isolated footings. فاحنا الايزوليتد بتتعرف في البرنامج هنا السبورت بتاعها دوت بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن هنجد. طب لو كانت رفت بتبقى فيكسد. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنختار الدور بتاعنا بتاع البيز وادوس اوكي، هلاقي كل السبورتات بتاعتي. طيب هسلكت عليها وابتدي ان انا اعمل لهم assign. انا دلوقتي عايز اخليهم حاجة، اعمل لهم حاجة. فبالتالي من قائمة assign، قائمة joint restraints، هختار هنا عندي بيقول لي اني عندي ده اول اوبشن، ده الفيكسد سبورت، ده الهنجد، ده الرولر، ده النن. بيخلي لي دوت معلهوش اي نوع من الريسترينز. طب انا بعرفهم ازاي؟ لو احنا اخترنا اول اختيار بلاقيه اللي هو عمل لي فيكسيشن
سواء في الترانسليشن اكس واي وزد او في الروتيشن، وهو ده تعريف الفيكسيشن. طيب الهنجد لا، بيشيل لي بس الروتيشن ويفكس لي فين؟ في الترانسليشن. طيب الرولر لا، الرولر بيخلي لي بس الزد، لو احنا فاكرين كان بيطلع لي بس ان السبورت اف زد، انما النون بيشيل لي جميع الفيكسيشن. طيب احنا هنختارها ايه؟ هنختارها هنجد وادوس اوكي، معنى كده ان دول بقوا هنجد. طيب خلاص، هرجع تاني لدور البيزمنت وادوس اوكي. طيب ادي الاعمده بتاعتي. تاني حاجه هنرسمها هي البيمز. ادي البيمز بتاعتي. طيب ارسم البيمز ازاي؟ قلنا من تاني اختيار بتاع الكويك درو بيمز او كولومز. هختار من هنا ايه بقى؟ هختار من هنا كاميرا من عندي وارسم بيها. طيب طب يا هندسه احنا دلوقتي عندنا كذا كاميرا. في طريقه سريعه وفي طريقه بطيئه. الطريقه البطيئه هو ان انا اروح عند كل كاميرا، اقف عليها وادوس كليك يمين واعمل لها اساين. طيب في طريقه اسرع، هو ان انا اشوف اكتر كاميرات مرسومه عندي هي ايه والباقي اعدله. بمعنى ان انا دلوقتي هرسم الكاميرات بتاعتي كلها. انا عارف ان لو احنا رجعنا هنا للاوتوكاد، معظم الكاميرات عندي هنا 12 في 60، 12 في 60، كل معظمها 12 في 60. هنا مثلا في كاميرا هنا 12 في 110، في هنا كاميرا 12 مثلا في 80. انا عارف ان هنا مثلا في كاميرا 25 في 60. في كاميرات مختلفة بس مش كتار. فبالتالي اسرع طريقة هو ان انا ارسم الكاميرات بتاعتي بسكشن واروح اعدل. فانا عارف هنا ان معظم الكاميرات بتاعتي مرسومة بالسكشن اللي هو ال 12 في 60، القطاع اللي هو ال 12 في 60. فبالتالي هروح برضو اكليك، ادوس عليها وادوس كليك يمين، اد لايه بقى؟ اد للبيم اوبجكت. احنا اول حاجة رسمنا الاعمدة بالكولوم اوبجكت، لا هنا هنرسم البيم ببيم اوبجكت. هدوس بيرسم جميع البيمز بتاعتي بضغطة زرار واحدة. كده انا رسمت البيمز بتاعتي. بس زي ما قلت ان انا البيمز ديت مش كلها مش نفس القطاع. طيب انا عايز اظهر القطاع زي ما انا ظاهرها كده. بظهرها ازاي؟ هيجي هنا فايدة الكولوم الديسبلاي اوبجكت، set display option. طيب هدوس عليها. انا دلوقتي عايز اظهر ايه؟ عايز اظهر اسماء السكاشن فين؟ كفريم سيكشن. طيب اظهرها ديت ازاي؟ هروح هنا على قائمة object assignments، وهروح هنا عند الفريم هلاقي هنا حاجة اسمها sections. هي بتبقى الديفولت بتاعها كده، كل دوت مش ظاهر. طيب انا عايز بقى اظهر الكلام دوت. لا، هدوس على sections، هدوس على sections وادوس apply. طيب في جريدات هنا ظهرت دلوقتي لما انا عملت ريست. في جريدات هنا ظهرت، اخفيها ازاي؟ هروح دلوقتي هنا على القائمة الاساسية، في حاجة اسمها هنا هورز، فظهرتها لي بالشكل دوت. فاي حاجة ليها علاقة بالموديل والفريمات بتاعته، سواء كانت شيل او وول او فريم او اي حاجه، كل دوت من قائمه بتاعت السيت ديسبلاي اوبشن. فبالتالي كده انا ظهرت القطاعات بتاعتي. انا هرجع بقى على الاوتوكاد واشوف. انا عارف الكاميرا دي 25 في 60. طيب انا عايز اغيرها. الكاميرا دي فين؟ اهي. طيب انا عايز اغيرها ازاي؟
في طريقتين للتغيير، زي ما عملنا الجوينتات من قائمة assign ممكن اعمل هنا الفريم دوت من قائمة assign. هختاره واروح على قائمة assign. عملنا الجوينت من join، لا هنا بقى من فريم. بيقول لك اول لما اقف عند فريم في section property هختارها. بيقول لي انت عايز الكاميرا دي تروح على section ايه او تختارها تبقى section ايه. انا عايزها هنا 25/60. هدوس اوكي، اتغيرت. دي اول طريقة اقدر ان انا اغير بيها الكاميرا. طيب في طريقة تانية ان انا اقف على الكاميرا وادوس كليك يمين عليها هيتفتح لي القائمة دي. القائمة دي عبارة عن ايه؟ عن البروبرتي او البروبرتيز بتاعت الكاميرا دي، سواء كانت القطاع موديفاير مرسومة ازاي، الجيومتري كاكس وواي، طولها قد ايه، كل حاجة عنها. هلاقي من اول حاجة هنا سيكشن بروبرتيز، هقف عليها كده وهختار القطاع بتاعها. احنا عارفين ان الكاميرا دي كانت كام؟ الكاميرا دي اللي هي دي كنا عارفين 12/80. خلاص هروح هنا واختار 12/80 وادوس اوكي، اتغيرت. يبقى انا كده عرفت طريقتين اعرف اغير منهم الكاميرات. لو كاميرا واحدة اغيرها بالطريقة دي. طب لو عندي كذا كاميرا، يعني انا عارف ان الكاميرا دي ودي، لا خلاص هختارهم هما الاتنين واروح اعمل لهم assign frame section property، اديهم ال 12/80 اتغيروا. طيب في كاميرا تانية انا عارف ان هي مش 12/60، الكاميرا الطويلة دي 12/10، فبالتالي انا عارف الكاميرا ديت هي واللي قدامها ديت وديت 12/10، فبالتالي هختار ديت وديت. بدل ما اروح اعدل واحدة واحدة، لا هختارهم ديت assign frame section property 10 اتغيرت. فبالتالي كده انا غيرت معظم الكاميرات، ناقص بس الكاميرات ايه اللي على الاطراف دي كانت الدبس بتاعها كام؟ 1530، 12 في متر 53. طيب دي اعملها ازاي؟ هختار ديت وديت كل الكاميرات اللي هي اللي على الاطراف واعمل لهم assign frame section property. هبص هنا مفيش. طيب انا عايز هنا اضيف كاميرا تانية، اعملها ازاي؟ هنبص من هنا هنلاقي قائمة بتقولك modify للشو definitions. اغير لو انت عايز تضيف سيكشن مش موجود هنا، بدوس عليها فتحت لي نفس القائمة اللي انا لو دوست من define frame sections هتتفتح لي. هي القائمة بس داخليا. طيب خلاص سهلة جدا. هروح اختار اي كاميرا مثلا سواء الكاميرا ديت واعمل add copy. عارف انا ان اسمها C30 B 120 في متر 53، صح كده؟ واروح هنا ديت 1350، اتأكد برضو 1530 في 12. اوكي اتضافت اهي واوكي. خلاص هختارهم هما، هختار السكشن اهو وادوس ابلاي، اتغيرت السكشن بتاعتي وادوس اوكي على طول اترسمت في ثانية. فبالتالي كده يعتبر انا رسمت الكاميرات بتاعتي. طيب ايه الخطوة اللي جاية؟ هي ان انا ارسم البلاطات. هنكرر نفس الخطوة، ندوس على اوبشن architecture plans، اشيل السلكشن من على البيم واروح على سلاب. عشان كده دي، او ممكن مثلا نرسم الاول الوول الاول، الحوائط الاول. طيب
ادي الوولز بتاعتي. طيب ارسم الوول ازاي؟ بروح هنا الوولز للاسف ممكن ارسمها ب اد للوول، او ان انا اروح ارسمها حته حته بايدي، ويفضل ان انا ارسمها حته حته بايدي. هختار من هنا النوع بتاعي، انا عايز ارسم ايه. انا عارف ان انا عندي حيطين، حوائط للكور وحوائط للريتيننج وول نتيجه الموديفايرز المختلفه. هرسم الاول الكور. طيب ارسم ازاي بقى؟ هروح الاول هنا، مجرد لما وقفت عندها دي اول نقطه هختارها وامشي، وصلت لحد اخر نقطه ادوس اوكي او ادوس كليك. كده رسمت اول جزء. ما ادوس اكزيت او اي حاجه، لا اكمل. اروح هنا ادوس تاني كليك. كده يبقى انا رسمت وادوس انتر. كده يبقى انا رسمت اول كور. طب نرسم تاني كور. انا دوست انتر ما دوستش اكزيت عشان ما اخرجش بره الامر. الامر اهو لسه مكمل معايا. لو دوست على اكزيت خرج من الامر، انما انا هدوس على ايه؟ على انتر علشان يفضل مكمل معايا رسم. طيب نرسم بالمثل الكور اللي هنا. هقف هنا اهو، اول نقطة اهي، ادوس كليك، اول كليك، واطلع هنا ادوس تاني كليك. انا مكمل الامر بتاعي، او مدايس تالت كليك، وادوس بعد كده انتر. يبقى انا كده رسمت اول كور. طب انا عايز اشوفه في ال 3 دي اهو. ادي الكور بتاعنا، هو ده الكور. طيب انا عايز هطلع هنا في البيزمنت. انا عايز اتاكد ان السكشن بتاعه اسمه فعلا كور 250 زي ما هو هنا. نجيب الكلام ده منين؟ بالظبط من قائمة set display option. هروح هنا على الاوبجكت assignment. انا راسم الكلام دوت بايه؟ ده عبارة عن شيل، فبالتالي انا هروح عند الشيل هنا وادوس sections زي ما عرفت هنا الفريم. انا ادوس بس برضو هنا ايه؟ section، وادوس اوكي. ظهر هنا ده كور 250. طيب عشان يبقى بالمثل نرسم الريتيننج وول. ادي ده ار دبليو 250. فين الريتيننج وول؟ هي بادئه من هنا اهو، كل ده انا عمال ادوس ايه؟ كليك كليك اهو، كليك اهو، واخيرا كليك اهو، وادوس انتر مع اكزit. خلاص انا مش عايزه تاني، فبالتالي ده ريتيننج وول اهو. لو عايز اشوفها في ال 3 دي اشوفها في ال 3 دي اهي ريتيننج وول. خلاص ارجع تاني للبيزمنت. طيب ايه الخطوة اللي جاية؟ ان انا ارسم البلاطات. خلاص هروح على برضو قائمة اوبشن architecture plan واختار السلاب. دي فايدة ان كل الاليمنتس تبقى كل حاجة مرسومة على لاير علشان تسهل لي الشغل بتاعي. سلاب هنا في السلابس بتاعتي. طيب ايه الدور دوت؟ هنستخدم برضو نفس المنطق بتاع البيمز. انا عارف هنا ان كان في بلاطات 160، في هنا بلاطات 140، في هنا 180 بتاعت السلم برضو 180. فبالتالي انا عندي بلاطات مختلفة. طيب اكتر البلاطات اللي غالبة هنا هي ال 160. هنستخدم نفس الفكرة بتاعت الكاميرات، اللي هي هنرسم البلاطات بسكشن واحد ونروح نعدل. دي هتبقى اسهل بكتير. طيب ارسم ازاي؟ خلاص هروح برضو هنا اختار اول اوبشن درو فلور او وول. هيتفتح لي هنا القائمة ديت. هختار السكاشن بتاعتي. السكاشن بتاعتي هي ايه؟ 140 160 180 و200. هختار ال 160 دي اكتر بلاطة موجودة، ونروح نعمل موديفاي للباقيين. طيب اروح هنا برضو ادوس عليها كليك يمين اد للاريا اوبجكت. اترسمت في ثانية. طيب
هنا انا عامل اوريدي، كنت من السيت ديسبلاي اوبشن كنت اوريدي معرف الشيل ان هي ظاهر لي السكشن، فكل السكاشن بتاعتي كام؟ 160. طيب مبدئيا كده انا عارف ان البلاطه ديت والبلاطه ديت عباره عن ايه؟ عن 180. طب عايز اغيرهم ازاي؟ برضو بنفس المنطق، هسلكت عليهم ومن قائمه assign. احنا عدلنا هنا الجوينت والفريم، لا احنا هنا دي ايه؟ عباره عن ايه؟ عن شيل سلاب سيكشن، واختار ان هما كام؟ 180. اوكي، اتغيروا. طيب انا عارف ان البلاطات ديت دي ودي وكل اللي حوالين الفتحة عبارة عن كام؟ عن 140. فبالتالي هختار البلاطة ديت والبلاطة ديت والبلاطة ديت وديت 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 ودول كلهم، ديت وديت ودي، هما دول اهم حوالين السلم وحوالين الفويد، وكمان دول ودي ودي اروح اعمل لهم assign shell slab section و140 قطعهم بقى 140. فانا كده قدرت ان انا احدد كمان او اغير البلاطات، اتاكد هل في بلاطات تانية. لا، في هنا كمان البلاطتين دول. طيب خلاص، سهله. نرجع للبلاطه ديت والبلاطه ديت ونروح نعملهم assign shell slab 140. اوكي، يبقى انا كده ايه؟ يعتبر حطيت كل البلاطات بتاعتي. طيب ناقص حاجة تانية؟ ناقص الفويد. خلاص، اروح اعمل اوبشن architecture plan void. فين اماكن الفويد بتاعتي؟ كانت هنا في فويد. فين؟ هنا. لو فاكرين هنا كان في فويد، بس احنا اصلا ما رسمنالهوش بلاطة، فهو اعتبر ان هو فويد على طول. طيب هنا في فويد في السلم. طب اعملها ازاي؟ هروح دلوقتي اختار ان انا هرسم بلاطة، بس لو جينا هنا اخترنا السكشن بتاعها هنختاره ان هو ايه؟ اوبننج. يبقى انا هرسمه كأنه بلاطة ولكن نوعها ايه؟ اوبن. هختارها اوبن واروح هنا ادوس كليك يمين اد لايه؟ للاريا اوبجكت. يبقى الاوبن هو عبارة عن اريا ولكن نوعها ايه؟ نوعها ان هي اوبن. اترسم اوبن اهو. لو دوسنا اكزit ورحنا دوسنا عليه اهو بيختارها ان هي اريا، بس الفكرة ان هي نوعها ايه؟ اوبن. اذا الاوبن هو عبارة عن اريا. طيب كده احنا رسمنا الموديل بتاع البيزمنت. طيب في دلوقتي في حاجة، احنا عدلنا الجوينتس بتاعت الأعمدة. طيب في جوينت جديدة اللي هي بتاعت الكور والريتيننج وول. طب عايزين نعدلهم بقى كلهم بالمرة. خلاص، هنسلكت عليهم قائمة assign join restrain، اختار ان هما هنجد وادوس اوكي، وارجع تاني للدور دوت. ممكن ارجع من ان انا اختارها من البلان، او ان انا اطلع بالاسهم زي ما قلنا قبل كده، موف اب وموف داون. موف اب اهو وصلت للدور. طيب ايه الخطوة اللي بعد كده؟ انا دلوقتي رسمت البلان ومتأكد من كل حاجة ان انا رسمتها. طب عايز اتأكد ان الموديل بتاعي صح ولا غلط. بروح على قائمة analyze check model. لو انتوا فاكرين قلنا قائمة analyze ليها كل حاجة ليها علاقة بالموديل كأناليسيس. طيب هنا الإيتابس بيديني اوبشن ان انا اعمل تشيك على الموديل بتاعي. طيب هروح هنا اتشيك على الموديل، تشيك موديل. طيب هيتفتح لي القائمة ديت. القائمة دي بعدل فيها ايه؟ هنا التوليرانس بيديك accuracy قد ايه ما بين الجوينتس.
هنفهم الكلام ده يعني ايه. بختار من هنا واحد ملي. طيب وادوس على سيلكت، كل الحاجات ديت يعمل لها سيلكت ما عدا الفيكس، قائمة الفيكس ان هو يعمل تريم او اكستند. لا، هعمل تشيك اوت للبوكس بتاعها. لا، انا مش عايزك انت تعمل لي اي فيكس، انا اللي هعمل فيكس مانوالي. وادوس اوكي. هنلاقيه هنا ان هو بيتشيك جايب لي الورنينج ان مفيش ولا ورنينج، نتيجة ان انا كنت راسم الدي اكس اف صح. طيب نكمل. دلوقتي احنا رسمنا خلاص كده البيزمنت فلور. طيب هنطلع دلوقتي نرسم الجراوند بنفس الخطوات. هندوس على قائمة فايل، اول حاجة وقفنا عند الجراوند بلان. بعد كده ندوس على فايل، نعمل امبورت اركتكتشر بلان، ندوس عليها، هنختار الجراوند. اوكي. اول حاجة اليونت ملي، هيروح هنا على ايه؟ لا مش البيزمنت بقى، على الجراوند. طيب هنا فتحت لي قائمة تانية بيقول لي انت الكاد اللي انت عايز تعمله دوت، عايز تعمل له اد ولا اوفر رايت. طيب بستخدم دي امتى ودي امتى؟ الاد لو اول مرة، لو انا هعمل اول مرة اعملها اد. طيب لو انا دخلت الدي اكس اف ولقيت ان في بعض المشاكل عايز اعدلها، اقوم رايح معدلها في الكاد ومسيف مرة تانية، وعايز استورد مرة تانية الدي اكس اف، ما اوريدي في دي اكس اف موجود. طيب عايز اعمل له اوفر رايت، اشيل اللي موجود واحط الجديد. فاقوم مختار من هنا لما اجي اعمل له امبورت للمرة التانية، اختاره بقى ان هو اوفر رايت، فهيشيل الدي اكس اف اللي موجود ويحط لي الدي اكس اف الجديد. خلاص هنا انا اول مرة فهعملها اد، وقلنا دي ملناش دعوة بيها، مش بنبص لها. اقوم دايس اوكي، اتحط هنا الدي اكس اف بتاعي. طيب اعمل ايه؟ اول حاجة هروح على اوبشن اركتكتشر بلان، اول حاجة بنرسمها هي الايه؟ الاعمدة. هعمل دي سيلكت وهختار بس الاعمدة. نروح هنا على الاختيار التاني بتاع الكويك، واختار من هنا القطاع بتاعي اللي هو الكل، واروح اقف هنا ادوس كليك يمين اد لي الكولوم. اترسمت كل الاعمده ما عدا العمود دوت. طيب ممكن ارسمه بامر الكويك، كويك كولوم اللي هو التالت. طيب انا هرسمه المره دي بقى بطريقه تانية خالص، وهي ايه؟ ان انا هنزل في الدور اللي تحتيه، اخرج بس بره، اعمل اكزit من الامر اللي انا فيه. العمود بتاعي هو فين؟ اهو، صح؟ اهو ده العمود، صح؟ ممكن اسلكت عليه من الشمال لليمين، مش بعمل سلكت من اليمين للشمال، لا من الشمال لليمين عشان اسلكت بس دوت. دلوقتي انا عامل سلكت للعمود. طب انا عايز اكتشف ان انا فعلا عامل سلكت للعمود. خلاص اقف في ال 3 دي وروح زوم. انت عامل فعلا سلكت للعمود. لو احنا طلعنا حركنا كده، عايز احرك اشوف الموديل، بدوس على شيفت وادوس على البقرة بتاعت الماوس، شيفت والبقرة اهو، بشوف جميع العمدان. فانا دلوقتي عملت سيلكت للعمود دوت. العمود دوت لو احنا جينا بصينا كده اهو مش موجود اهو، من هنا كده اهو العمود ده ملهوش اكستنشن، مش ظاهر. طيب عايز اظهر العمود دوت او عايز اعمل له كوبي. اعمل له كوبي ازاي؟ ادوس على كنترول ار، كنترول ار تفتح لي القائمه دي. ده انا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل ريبليكيت. طيب ممكن اجيب ال الامر دوت بكنترول ار، او ان انا عايز اعمل دلوقتي edit في الموديل بتاعي. طيب خلاص هدوس على قائمة edit، هلاقي هنا ريبليكيت. بص الاختصار بتاعها ايه؟ كنترول ار. لو دوست عليها فتحت لي نفس القائمة. اذا احنا نتعرف على القوائم ديت بالاستخدام، عشان لو قعدت ان انا اشرحهم قائمة قائمة هننساهم، لا احنا نستخدمهم علشان يثبتوا معانا. طيب
عايز اعمل هنا ريبليكيت. ريبليكيت ممكن يتعمل بكذا حاجه. الريبليكيت ممكن يتعمل لينير، ان انا اعمل زي اوفست، او راديال عن طريق ان انا اعمل اوفست بس على دايره، او اعمل ميرور، او ان انا اعمل ريبليكيت باي ستوري. دلوقتي انت واقف فين؟ واقف في البيزمنت، عايز تروح تعمل ريبليكيت في انهي دور؟ في الجراوند. مجرد بس ان انا دوست على الجراوند، هنا بيقول لك عايز تعمل ديليت للاوريجينال اوبجكت. لا انا مش عايز اعمل ديليت، انا بس عايز اعمل ريبليكيت. فاختار الجراوند وادوس اوكي. بص اللي حصل ده. انا اصلا هعمل كنترول زد عشان اوريكم حاجه تانية. هنا في سناب، ممكن ادوس على previous selection من هنا اهو، بيقول لك select all او select ال previous selection، اخر حاجه انت كنت عامل لها selection اهو. اختار لي ان انا كنت عامل له selection، فهدوس كنترول ار واروح برضو على ستوري. انت بمجرد اصلا وقوفك على الستوري، بص قبل ما ادوس اوكي حتى بيقول لك خلي بالك الاليمنت بتاعك هيبقى هنا. طب انا لو مثلا دوست ان هو للفيرست، بص اهو ظاهر هنا. فانا بمجرد بس وقوفي على قائمة اوكي بيقول لك خلي بالك انت العمود بتاعك هيبقى من البيزمنت للجراوند. فهدوس اوكي. لو رحنا في بلان نختار الجراوند هنلاقي العمود بتاعي مرسوم. فبالتالي دي تاني طريقة ان انا اقدر ارسم بيها حاجة ميسنج، بس بشرط ان هي تكون اوريدي مرسومة. خلاص كده انا رسمت العمدان بتاعتي. طيب عايز ارسم دلوقتي ايه تاني حاجة؟ الكاميرات. اشيل الكولوم، اخفي اللاير بتاعتها واختار البيمز. دي البيمز بتاعتي. هعمل ايه؟ دوس برضو نفس الاختيار. كاميرات انا عارف ان هي الاغلب هي ال 12 في 60. هعمل ادوس عليها وادوس كليك يمين، اختار بيم اوبجكت، دوست عليها رسمتها على طول. طيب انا عارف ان الكاميرا بتاعت الكور ديت، ادوس كليك يمين عليها لان هي كاميرا واحده، ادوس كليك يمين عليها واغيرها ل 250 في 60. طيب ايه تالت حاجه بنرسمها؟ حوائط الكور. طيب الكور ممكن ارسمه، وبما اننا عرفنا قائمه ريبليكيت، طب ما اروح اعمل له ريبليكيت. هنزل للدور اللي تحتيه، اعمل له سيلكت بالشكل ده اهو، من الشمال لليمين، من الشمال لليمين، عشان اسلكت بس الاوبجكت. انما انا لو عملت، طيب نجرب نعمل سيلكت من اليمين للشمال، اختار لي كل حاجه داخل السلكشن. فبالتالي السلكشن من اليمين للشمال بيدخل لي كل حاجه وزن السلكشن، انما السلكشن من الشمال لليمين بيدخل لي بس السلكشن اللي انا مختاره. الحاجه اللي جوه السلكشن بس هو اللي بيختارها. سلكت من هنا لهنا، واقوم دايس على ايه؟ كنترول ار، او من قائمة اديت اختار ريبليكيت، اروح اختار باي ستوري للجراوند وادوس اوكي. نطلع كده موف اب، رسم لي الكور بمنتهى السهولة. طيب انا عارف اصلا ان الكور ده مرسوم من تحت من البيزمنت لحد الروف فوق. طب خلاص انا هسلكت الكور مرة تانية اهو، عملت له سيلكشن وادوس كنترول ار، هروح للستوري. طيب انا دلوقتي عايز اختار الستوري دوت وفي نفس الوقت اختار الروف برضه. اقوم دايس على كنترول، اختار الفيرست روف، الفيرست فلور والروف، وانا دايس كنترول. يبقى انا دوست على كنترول وفضلت دايس عليها، اخترت الفيرست فلور والروف واقوم دايس اوكي. طب بص بقى في ال 3 دي هيبقى الشكل عامل ازاي. رسم لي الكور بتاعي من الجراوند لحد الروف فوق. طيب عايز اشوفها بقى الكلام دوت لو طلعت مثلا في الروف، الكور اهو
اذا اللي اترسم صح. خلاص هنزل هنا للفيرست فلور للجراوند، المكان اللي احنا كنا فيه. طيب انا خلاص غيرت الكاميرا ديت ومفيش اي كاميرات تانية هتتعدل. طيب عايز ارسم دلوقتي ايه؟ ارسم البلاطات. خلاص اعمل تشيك اوت للبوكس دوت بتاع البيمز، اخفيها واظهر السلابس. طيب السلابس عبارة عن ايه؟ طيب انا دلوقتي البلاطات بتاعتي، نطلع هنا للجراوند، البلاطة ديت عبارة عن 20، وفي بلاطات فوق البلاطة ديت 140، وانا عارف ان بلاطة السلم 180 وده فويد. طيب اروح ارسم الكلام دوت. خلاص اختار من هنا ان انا ارسم فلور او سلاب، واختار من هنا ان هي 200 سمكها 200. طب اروح من هنا ادوس كليك يمين. طب ما انا ممكن ارسمها بقى بطريقه تانية. هقف على البول لاين او اللاير بتاعه السلابه وادوس كليك يمين، كليك يمين بس. هيطلع لي ايه؟ اد اتابس اريا. ادوس اوكي. ده رسمها لي. طيب انا ما فهمتش انت عملت ايه. خلاص هروح اختار من هنا ال 140 واروح اقف على اللاير بتاعه السلابه. مجرد بس اما اقف عليها ادوس كليك يمين، اد للاريا، بيديني البروبرتيز ديت للاريا ديت. طيب نكرر الخطوه تاني بالمثل. هنا اقف عليها وادوس كليك يمين، رسمها لي، رسمها. اذا انا ممكن ارسم الحاجه ان انا ادوس من هنا كليك يمين واد، بس الفكره ان هو هيديها لي كلها نفس الايه؟ البروبرتي. طيب هل انا ممكن ارسم حته حته؟ ممكن تروح ترسم حته حته عن طريق هي دي، ان انا اقف على الجريد وادوس كليك يمين. تمام. يبقى انا كده رسمت البلاطات، ناقص الفويد. خلاص هروح على اوبشن اركتكتشر، اشيل ديت واظهر الفويد. في هنا فويد وفي هنا فويد، نتيجة ان احنا هنا المرة دي ما ظهرش للفويد زي اللي تحت، نتيجة ان انا هنا ده كان بلاطات عبارة عن بلاطات صغيرة، انما هنا رسمت الدي اكس اف عبارة عن بلاطة كاملة. طيب ارسم ازاي الفويد؟ بنختار برضو ان انا ارسمها كأنها سلابة بالظبط، بس ملهاش قطاع، لا ده هي عبارة عن ايه؟ عن اوبننج. طيب ممكن هنا ادوس على طول اد للاريا، او ان انا برضو بالمثل اروح اقف. مجرد بس وقوفي هنا انا عارف ان هنا في بول لاين اللي هو بتاع الفويد، ادوس اد عمل لي فويد. ادوس هنا برضو اقف عليها وادوس كليك يمين، عمل لي الفويد. يبقى انا كده التي اكس اف بتاعي خلص. طيب ايه الخطوه اللي بعد كده؟ او قبل لما نمشي لازم نعمل انالايز تشيك موديل. فاول لما نخلص السقف ونكون متاكدين ان احنا جميع الاليمنتس بتاعتنا موجوده، اعمل ايه؟ اعمل تشيك موديل. دي واحد ملي، واتاكد ان مفيش اي فيكسيشن او ان هو هيعمل لي فيكسنج للموديل بتاعي. فادوس اوكي، هيبتدي ان هو يتشيك الموديل بتاعي. طلع هنا في ايرورز. طيب اتعامل ازاي بقى في الايرورز؟ نركز كده مع بعضينا و نمشي بنفس الخطوات دي عشان نقدر نحل اي مشكله تقابلنا. طيب هدوس هنا واختار ان انا عايز افتح نوت باد، فايل نوت باد اهو، واقوم واقف هنا عامل سيلكت لكل التكست اللي موجود، كنترول سي ككوبي، واروح هنا احطها كبيست. دي اول خطوه. بعد كده خلاص انا ما بقتش محتاج دوت، واقفل دوت، قفلته اهو.
اقوم رايح على البريفيوس سيلكشن اللي احنا شفناها قبل كده، ادوس بس بريفيوس سيلكشن. هو اوريدي للحاجات اللي هو اختارها بيعمل لها سيلكشن، فبمجرد لما انا عملت بس بريفيوس سيلكشن اختارها. طب نكرر الخطوه تاني، اهو طلعت عملت انالايز تشيك موديل ودوست اوكي، جاب لي الايرورز. انا قفلت الايرورز اهو ورحت دوست بريفيوس سيلكشن، مفيش اي حاجه اهي معمول لها سيلكشن، انا ما عملتش اي حاجه، بدوس بس بريفيوس سيلكشن اختار لي الحاجات اللي فيها مشاكل. هدوس بره كده، اطلع بره الموديل وادوس كليك يمين اد شو سيلكتد اوبجكت اونلي. يبقى انا بعد لما دوست على بريفيوس سيلكشن دوست بره وقفت بره، دوست كليك يمين شو سيلكتد اوبجكت اونلي، يبقى هو هيختار الحاجات اللي معمول لها سيلكشن بس ويخفي الباقي. ادوس عليها، ده فعلا ظهر كله، خفى، ظهر الحاجات اللي معمول لها سيلكتد وخفى الكل. طيب انا اللايرز ديت مضايقاني، طب اعمل ايه؟ اروح برضو على اوبشن اركتكتشر بلان، اعمل دي سيلكت الكل. دي اللي فيها مشكله. طب فين المشكله بالظبط؟ علشان تكتشف المشكله بالظبط هنروح على السيت ديسبلاي اوبجكت ديت، وفي هنا في الجنرال هنا في حاجه اسمها الجوينت بتاعتي تبقى انفيزيبل، لا انا عايز ان هو تبقى فيزيبل وادوس اوكي. ده هنا بقى ظهر لي الجوينتس. طيب انا هنا لو زومت انا عارف ان هنا في كام جوينت، كل element زي ما قلت ان هي بتترسم بجوينتس، فانا عندي هنا جوينت 2 3 4 5 6 7 7 هنا، وبالمثل هنا 7، ادي 1 2 3 4 5 6 7، يبقى 7 و7 14. طب لو انا عملت لهم سيلكشن كده اهو، هنا بيطلع لي سمري للسلكشن بتاعي، بيقول لي ان انت عندك 16 جوينت، 2 فريم، 2 شيل، و12 ايدجز سيلكتد. طيب هنا انا عندي 16 جوينت رغم ان احنا عدينهم المفروض يكون 14. طيب 2 فريم ادي فريم وفريم، و2 شيل ادي 2 شيل، معنى كده ان في 2 جوينت زياده. طب هما فين؟ اعمل دي سيلكت كده واروح، هنا دي 1 جوينت، ادي 1 جوينت، ده 1 جوينت برضو، ده 1 جوينت، ده 1 جوينت، اقعد الف عليهم كده، ادي 1 جوينت، ادي 1 جوينت، كل ده 1 جوينت، المفروض دول 2. لو انا بقى جيت هنا، ده دول هنا 2 جوينت. طب انا لو رحت زومت، شايفين دي المشكله. طب انا احلها ازاي؟ في هنا جوينت وهنا جوينت بالنسبه له هم قريبين جدا من بعض، احلهم ازاي؟ اروح هنا من الريشيب واروح امسك، اقف بس على دي وادوس كليك شمال اهو، بحركها لحد ما توصل لهنا وادوس اكزيت، وبالمثل هنا اعمل ريشيب، طيب هل هنا ده؟ طب ما كده معنى كده ان دوت جوينت وده جوينت. طيب خلاص انا ممكن اعمل ايه؟ ممكن اعمل ريشيب ان دول يروحوا هنا، اختفت كده الجوينت. يبقى انا اقعد اعمل ترايل، اودي الجوينت ديت ولا اودي الجوينت ديت. اهو انا وديت المره اللي فاتت دي هنا، طيب اعمل ريشيب اودي دي كده. طيب اعمل مره تانية تشيك موديل، اتاكد ان انا مش مختار البوكس دوت وادوس اوكي، مفيش ولا ورنينج. هي دي اللي كانت المشكله. اذا انا فهمت دلوقتي ازاي احل الموديل، ولا اقعد ادوس بقى على حاجات ولا اختار
اوبشنز جوه البرنامج ولا اي حاجه، انا هختار بس الجزء اللي فيه زي ما قلت من previous selection. اروح اظهر اختار من السيت ديسبلاي اوبشن، اروح اختار ان ديت تبقى انفيزبل وخلاص. اروح احل المشكله في الجزء اللي فيه مشكله، خلاص ارجع دي تاني واعمل ادوس كليك يمين بره كده وادوس شو اول. خلاص كده يبقى انا رسمت الجراوند. طيب هطلع ارسم التيبيكال. طبعا انا الكور بتاعي موجود. طيب هنا الكور بتاعي بص، لو طلعت على 3 دي هنا في حته اتشالت. خلاص هقف في البلان، الكور هنا في الجزء دوت اتشال. خلاص سهله جدا، ممكن اختار البارت دوت والبارت دوت واعمل له كنترول ار ريبليكيت. لانهي دور بقى؟ للفيرست فلور والجراوند. ستوري الجراوند والفيرست فلور وادوس اوكي. رجعوا تمام تمام جدا. واعمل دلوقتي انا في الجراوند برضو بدل ضفت element جديد، خلاص هعمله برضو تشيك موديل، مفيش اي warning. خلاص هطلع دلوقتي في الفيرست فلور واعمل برضو اكرر نفس الخطوة، import ال DXF كاركتكتشر بلان وتيبيكال. اوكي ملي هعمله ان هو اد، بس هحط فين؟ في فيرست فلور ظهر معايا. اروح على اوبشن اخفي جميع اللايرز واظهر اول حاجة هي الايه؟ الكولوم. ماشي، اروح على قائمة كويك واختار السيكشن بتاعي اللي هو الكول وادوس هنا اد كولوم. خلاص رسموا جميع الاعمدة طبعا ما عدا العمود دوت. ممكن نرسمه زي ما شفنا ب ريبليكيت، اسلكت عليه وادوس ريبليكيت للفيرست فلور وادوس اوكي. اترسم تمام. خلاص هروح بعد كده اظهر اللاير بتاعت البيمز، ادوس اوكي. وبالمثل هروح على امر كويك اختار البيم بتاعتي 120 في 60 وادوس كليك يمين واد للبيم زي ما كنا بنرسم بالظبط. خلاص انا عارف ان الكاميرا ديت كام؟ 250 في 60. كل الخطوات بتتكرر معايا. طيب اتأكدت كده ان جميع الكاميرات بتاعتي مرسومة. اروح ارسم السلاب، اظهر اللاير بتاعتها، اشيل ديت واظهر السلاب. خلاص هروح على درو فلور. السلاب بتاعتي ديت كانت 200. اقف هنا دوس اد اريا، رسم لي جميع البلاطات وزي ما قلت رسم لي كل البلاطات ديت بايه؟ ال20. خلاص مش مشكلة، هروح عارف ان البلاطة ديت كام، دوس عليها كليك يمين واروح اخليها 180. طيب انا عارف ان البلاطات ديت كلهم كام؟ 140. خلاص هختار ديت وديت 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 واروح على assign shell slab section واخليها 140 وهختار ديت. طبعا البلاطات ديت كانت كام؟ يطلع هنا 160، فبالتالي اختار ديت وديت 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 assign shell
سلاب 160. بالتالي اختار ان دول 160. كده شفنا الطريقتين، ان انا ارسم الكاميرات او البلاطات بتاعتي على طول بآد، ادوس من هنا كليك يمين آد، او ان انا اروح ارسمها بلاطة بلاطة. اختاروا الاسهل واعملوه. طيب في كاميرا هنا احنا عارفين ان الكاميرا اللي هنا دي كانت 100 او 12 في 800، ولو رحنا هنا على ده هنلاقيها 12 في 800. فبالتالي خلاص هروح اخفي كله واختار دول واروح اعمل لهم assign frame section property 12 في 80. فانا كده متأكد ان كل حاجة تمام، ناقص اخر حاجة الvoid. هروح على option teacher plan اظهر الvoid، برضو اختارها، اختار السلاب واختار ان هي open واروح على DXF كليك يمين add للاريا. كده انا كل حاجة مظبوطة عندي خلاص. طيب ايه الخطوة اللي بعد كده؟ بعد لما رسمت الموديل اخرج من اي امر باكزit، اروح على analyze check model واتاكد ان انا مش هعمل اي فيكسنج للموديل وادوس اوكي. ظهر برضو ايرورز، برضو علشان نبقى فاهمين الايرورز بتطلع ازاي. بتطلع باسم الفلور اول حاجة، البلاطات اللي فيها مشاكل، وايه نوع الايرور. فبيقول لك هنا ان المشكله اللي عندك ديت موجوده في الفيرست فلور، البلاطات اللي نوعها او اللي الليبل بتاعها F52 مع الاف دي معناها شيل او بلاطه، البي ديت معناها ان هي بيم، اختصار للبيم. طيب في وقت ما يكتبش اي حاجه زي ديت، دي عباره عن جوينت، لما يبقى رقم بيبقى جوينت. طيب تعالوا برضو نشوف طريقة تانية اقدر اسلكت بيهم الكلام دوت. هاخد كوبي للتكست زي ما متعودين واروح للنوت باد بتاعتي ارميهم. طيب انا عايز اسلكت الكلام دوت، انا ممكن طبعا ايه بمنتهى السهولة ادوس هنا سيلكشن يختارهم لي. لا انا عايز اختارهم بقى مانوالي، بمعنى ان انا دلوقتي عارف ان في حاجة اسمها F52 دي عبارة عن سلابة الليبل بتاعها 52. اختارها ازاي؟ انا دلوقتي قلت ايه؟ عايز اعمل سيلكشن، عايز اعمل سيلكت لحاجه، فهختار قائمه سيلكت ب، في ممكن اعمل كذا سيلكت بكذا طريقه، عن طريق الاوبجكت. ان انا دلوقتي عارف ان انا راسم ايه، راسم جوينتس بيمز كولومز. وانس ان انا مثلا دوست على سبيل المثال الكولومز، اختار لي الكولومز اللي موجودة كلها في المنشأ بتاعي. لا انا عايز اختار حاجة بالليبل، يبقى سيلكت يبقى انا شفت دلوقتي بالاوبجكت او بالبروبرتيز ان انا اختار بالماتيريال. اختار حاجة بقى بعينها، يعني مثلا فريم، اختار مثلا كل الكاميرات اللي هي 250 في 60 وعملت لها مثلا سيلكت، اطلع كده في 3D. انا اوريدي كنت مختار ديت، هعمل سيلكت بالبروبرتيز كفريم، اختار مثلا الكاميرات اللي هي 250 في 60. بصوا اختار لي بس الكاميرات ديت. فبالتالي انا دلوقتي شفت نوعين من السلكشن، بالاوبجكت او بالبروبرتيز، اختار حاجه بعينها يبقى دي حاجه جلوبال، انما دي حاجه لوكال قوي يبقى حاجه لوكال اكتر ان انا اختارها بالليبل. طيب انا عارف دلوقتي ان انا المشكله عندي فين، بلاطه بكاميرا. اروح الاول اقف في الفلور اللي فيه مشكله، وبعدين اختار سيلكت
select بالليبل. الليبل اللي انا عندي ده عبارة عن ايه؟ عن فريم. اول حاجة فريم B45. خلاص هروح هنا على B45 اهو، وادوس سيلكت. طيب كده انا عملت سيلكت لاول حاجة، ناقص الاف 52. قلنا دي عبارة عن ايه؟ عن اريا. هو طبعا هنا اختارها لي اهي. طيب فين الاريا؟ هعمل سيلكت بالليبل عبارة عن شيل. هنلاقي ان الاختصار بتاعها او اول حرف منها هي ايه؟ اف اللي عندنا هنا كام؟ اف 52. خلاص هنزل اختار اف 52 وادوس سيلكت. فهو جاب لي ان ديت وديت فيهم مشكلة، دي ودي فيهم مشكلة. طيب عايز بقى اثبت ان دول كان فعلا فيهم مشكلة. هطلع من هنا، اطلع اعمل اكزيت اهو، انا مش مختار اي حاجة ولا مختار اي امر اهو. هعمل انالايز تشيك موديل اوكي. ادي دي المشاكل بتاعتي. لو انا دوست قفلت ودوست بريفيوس سيلكشن فعلا هو جاب لي ان دي ودي فيهم مشكلة. يبقى معنى كده ان انت ممكن تسلكت element من هنا، او الطريقة الاسهل اللي انا قلت عليها اللي هي ايه؟ ان انا ادوس على طول على بريفيوس سيلكشن واطلع بره الموديل، ادوس كليك يمين شو سيلكتد اونلي. طيب كنا بعد كده بنعمل ايه؟ كنا بعد كده بنروح على السيت ديسبلاي اوبشن ديت، والجوينت ديت الانفيزبل اعمل تشيك اوت عليها وادوس اوكي. هنا بقى نبتدي نشوف. اكيد انا عارف ان هنا المشكله زي الدور اللي فات. بصوا اول لما عملت سيلكت لدول المفروض ان هم واحد جوينت، لا هنا اختارهم ان هم ايه؟ 2 جوينت. طيب هنا برضو بالمثل 2 جوينت، فمعنى كده ان هنا في مشكله. فبالتالي هنعمل ايه؟ هنروس على ريشيب وامسك الجوين ديت، ادوس عليها كليك يمين وانا دايس على الكليك، حركتها من هنا لهنا، اختفت الجوينت التانية. طب بالمثل هنا اختار امر ريشيب وادوس على كليك يمين شمال وافضل دايس عليه لحد ما اوصلها للجوينت ديت وادوس اكزيت. اعمل انالايز تشيك موديل. مفيش اي وارنينج. خلاص ادوس كليك يمين واعمل شو اول اوبجكت. كل حاجة عندي تمام. يبقى انا كده خلصت الفيرست فلور. طيب انا هنا كده خلصت اخر تيبيكال عندي. انا هنا نسيت اعمل ايه؟ اعمل دور تاني اللي هو هيبقى سقف او ارضية الفلور. فبالتالي هنا انا كده يعتبر خلصت السقف ده. طب انا عايز اعمل سقف تاني اللي هو يبقى الروف. طب اعمله ازاي؟ خلاص انا ممكن اعمل حركة ذكية جدا، ان انا اطلع على دوت امسح دوت وانزل تحت اعمل ريبليكيت لجميع الدور واقعد اشوف بقى هشيل ايه واخلي ايه. طيب خلاص عملت سيلكت للدور كله، ادوس كنترول ار اعمل ريبليكيت للستوري، اعمله بس في الروف وادوس اوكي. هيعمل لي كوبي للدور كله. اديني واقف اهو في الروف، الدور كله عندي. طب خلاص بقى انا كده مبدئيا مش عايز دول. خلاص ممكن مثلا اشيل الكاميرا ديت وديت، اشيلهم. ممكن مثلا نقص الكاميرا ديت، كل الكاميرات دي اشيلها. معرفش هنا العمود ده هيسيف بانشنج ولا لأ، بس على الاقل دلوقتي نشيل الكاميرا ديت مفيش مشكلة. هنا مش هيبقى فيه اي بلاطات
الحمامات، فخلاص شيل كل البلاطات ديت. هنا مش هيبقى فيه سلم، هيبقى بس فيه تغطية، فبالتالي دي هتتشال، والاوبن ده كمان هيتشال. طيب شايفين الجوينتات اللي متسابة؟ تعالوا الاول نعمل تشيك موديل. احنا كده خلصنا البتاع علشان نشوف الجوينتات اللي متسابة ديت تتحل ازاي. طيب نعمل انالايز تشيك موديل وادوس اوكي. نشوف دلوقتي ايه البتاع. هنا نو وارنينج، هو اوريدي ما حسش بالجوينتات ديت. طيب تعالوا نشوف الجوينتات ديت. لو انا عملت سيلكت بي، انا دلوقتي عايز اختار الجوينتات بس، فانا هختار بالايه؟ اوبجكت، اختار الجوينتس بس. سيلكت، نشوف هنا الجوينتات عددها كام؟ 317 جوينت. خلاص طيب تمام، الجوينتات كده عددهم 317. هطلع بره واعمل ديليت. انا كده مسحت كل الجوينتات. طيب هختار الجوينتات مرة تانية، بقوا 290. معنى كده ان كان في 27 جوينت اوريدي فري بدون اي اليمنت زيادة. لو احنا لاحظنا هنا هنلاقي ان الجوينتات كلها ايه؟ الزيادة اتمسحت. دي بتزود لي ساعات، بتزود لي الايرور. فبالتالي اتعلم من هنا ايه؟ ان انا لو مسحت اي element اروح اعمل select بالاوبجكت joints، واختار اعمل select واقوم ماسح، واعمل مرة تانية select عشان اتأكد ان الجوينتات ديت عددها قل، علشان لو كده يبقى معنى كده ان في جوينتات عندي كانت زيادة وانا مسحتها. خلاص يبقى انا كده هعمل مرة تانية select او هعمل analyze check model عشان اتأكد ان الموديل بتاعي سليم. يبقى كده انا الموديل بتاعي مفيهوش اي warning. انا هعمل تشيك موديل مرتين، مرة لما اعمل الموديل ومرة لما احط الاحمال، عشان اتأكد ان الموديل بتاعي سليم مفيهوش اي مشكلة. فلو طلعت على 3D هو ده شكل المنشأ بتاعنا. كده تمام جدا، كده المنشأ بتاعي سليم مفيهوش اي مشكلة. طيب ايه الخطوة اللي بعد كده؟ في خطوة اخيرة محتاجين ان احنا نعملها، ان دلوقتي الحوائط ديت، جميع الحوائط سواء كانت ريتيننج وول او وول ديت بيتعرف لها حاجة اسمها بير ليبل. يعني ايه بير ليبل؟ البير ليبل ديت هي مسمى علشان لما اطلع اعمل اي ديزاين او اطلع اي ستريننج اكشن، يطلع الستريننج اكشن ده بالنسبة للبير ليبل. يبقى الحيطة بعد كده لما تيجي تتسمى هتتسمى بالبير ليبل بتاعها. بعملها ازاي؟ انا دلوقتي عايز اعمل ديفاين لبير ليبل، فاخش على قائمة ديفاين وانزل تحت هنا هلاقي بير ليبل، هدوس عليها. اوريدي بيبقى فيه بير ليبل واحد. طيب انا اعرف بير ليبل 2، او اعمل له اد الرقم ده 3، اد 4، اد 5، اد 6، اد. طيب دول مبدئيا وادوس اوكي. مبدئيا الريتيننج وول كلها بنسلكتها كلها ونديها نفس البير ليبل. ابقى حريص وانا بعمل سيلكشن. اهو بلف بالموديل بتاعي عن طريق ان انا دوست على شيفت بدوس على البقرة. فخلاص كده عملت سيلكشن للوول دي بالطريقة المانوال. كده انا عملت سيلكشن، او ممكن اعمل لها سيلكشن عن طريق سيلكت بالبروبرتيز كوول، هي الوول سيكشن اهي. اختار ريتيننج وول سيلكشن، اختارها لي كلها بسرعة
او اعمل لها ايه، انا عايز دلوقتي اعمل لها assign لبير ليبل. فهروح على assign، هي نوعها shell، هديها هنا بير ليبل. اروح اديها مثلا بير ليبل رقم 1. لو جينا هنا بصينا هنا هو هيبقى كاتب البير ليبل 1، بس هي طبعا تحت السكشن، فبالتالي كده انا اديتها بير ليبل. طيب دي بالنسبة للريتيننج وول. طيب بالنسبة لي هعمل سيلكت للكور وول، هختار الكور، شو سيلكت دول. طيب بالنسبة للكور، الكور ده لما نيجي نعمله ديزاين هيطلع ديزاين للليج ديت والليج ديت. طبعا اول حاجة هخفي بس الاركتكتشر بلانز عشان مفيش اي حاجة تضايقنا. طيب لما اجي اعمل بعد كده، كنت بقول ان انا لو عملت الديزاين هيطلع بالنسبة للليج ديت والليج ديت وديت وديت. طيب معنى كده ان انا هعمل ايه؟ هعمل assign لبير ليبل، دي واحدة، دي بير ليبل ودي بير ليبل تاني خالص. طب ازاي؟ خلاص همسك ديت اعمل لها assign area بير ليبل 2، apply. بيقول لي ان مفيش نص selected object. خلاص نرجع هنا نختار ديت apply. هو اوريدي لو انا جيت بصيت هنا هلاقي ان هو بيقول لي ده للفريم، عشان كده. فبالتالي هختار ديت واروح على assign shell بير ليبل 2. معنى كده ان برنامج الاتاف فعلا برنامج ذكي، هو فهم ان انا اللي اخترتها دي شيل مش فريم، وانا في الاصل مختار البير ليبل من قائمة فريم مش شيل. طيب هنا هروح على الاوبجكت، ممكن يظهر لنا لاي. هنا لما خفيت السكشن بدأت تظهر ان دي بير ليبل 2، دي مثلا بير ليبل 3، دي مثلا بير ليبل 4. كل ليج عندي تاخد بير ليبل، مينفعش ان انا ادي لكل الكور بتاعي نفس البير ليبل، لا كل ليج عندي تبقى بير ليبل. هنا انا وصلت لكام؟ وصلت ل 5، معنى كده ان دي هتبقى 6. طيب دول كده دلوقتي خلصوا، انا محتاج اضيف تاني. هروح هنا برضو على نفس موديفاي شفناها في الفريمات، دي هتبقى 7 8 9 10 11 12. مش وصلنا هنا لبير ليبل 6 7 8 9 10 11 12. فانا كده عايز ايه؟ 13 14 15 16 17. يبقى انا عايز لحد 17. خلاص هنا 12 13 14 15 16 واخيرا 17. بس اوكي، هنا انا وقفت لحد 12 يبقى دي 13 14 15
16 واخيرا ديت تبقى 17. بمعنى كده ان انا اديت لكل ليج عندي من الكور اديته بير ليبل. يبقى انا كده الموديل بتاعي بقى مظبوط. هدوس هنا كليك يمين وادوس شو اول، يظهر لي الموديل بتاعي سليم ومفيهوش اي مشكله. فبالتالي كده الموديل ال 3 دي خلص. هنشوف الفيديو الجاي ان شاء الله ازاي ندخل الاحمال سواء كانت الرأسية او اللاترال كزلازل. اشوفكم الفيديو الجاي.